طلائع الجيش يفوز على فاركو بهدف إسماعيل أوجورو في افتتاح الجولة الثالثة للدوري. كهرباء الإسماعيلية يتعادل مع البنك الأهلي بهدف لكل فريق. اتحاد الكرة يقرر إعادة قرعة دوري الكرة النسائية غدا بعد انسحاب الجونة. أحمد الكاس يضم 25 لاعبا لقائمة منتخب مصر للشباب استعدادا للمشاركة في بطولة كأس الخليج. مجلس إدارة الزمالك يعلن انعقاده الدائم بحثا عن حلول لأزمة أرض فرع أكتوبر. إصابة عبد الرحمن أكمل لاعب المقاولون بقطع في الرباط الصليبي خلال مشاركته في التدريبات. النصر يتأهل إلى نهائي كأس السوبر السعودي بعد الفوز على الاتحاد 2-1. يويفا يعلن إقامة قرعة دوري أبطال أوروبا لموسم 2025-2026 يوم 28 في موناكو. وولفرهامبتون يضم الكاميروني جاكسون تشاتشوا قادما من هيلاس فيرونا الإيطالي. أتلانتا يتعاقد مع البولندي زاليفسكي قادما من إنتر ميلان. لياو يغيب عن ميلان في الجولة الافتتاحية أمام كريمونيزي بسبب الإصابة.